عمرك وقفتي قدام المراية وبصيتي في عين نفسك بجد وسألتيها أنا بعمل في نفسي كده ليه؟ ليه مستحملة كل ده؟ ليه مكملة في مكان بياكل من صحتك وعصبيتك ومع ناس مش شايفينك أصلا؟ الكلام اللي هقولهولك النهاردة دي مش نصايح من بتاعة الكتب، ده كلام واقعي عشناه بوجع ودموع وخيبات كتير. فاسمعيني بقلبك لأن الكلمتين دول ممكن يكونوا هما طوق النجاة اللي هيغيروا حياتك. كفاية، بجد كفاية. كلمة صغيرة بس بتنقذ أرواح. كفاية تنازلات، كفاية جري ورا ناس بتجري منك، كفاية تحرقي في دمك ونفسك عشان تنوري حياة حد مش فارق معاه عتمتك. انتي مش في محكمة، فما تقعديش طول الوقت بتبرري. قوليلي كده، هو انتي ليه طول الوقت بتبرري؟ بتبرري ليه زعلتي، وتبرري ليه غبتي، وتبرري حتى كلامك العفوي العادي عشان خايفة يفهموكي غلط. العلاقة النظيفة الصحية هي المكان اللي بتتنفسي فيه براحتك، المكان اللي كلمتك بتتفهم فيه صح من أول مرة، واللي بيتحطلك فيه ألف عذر لو غلطتي. أما العلاقات السامة فانت فيها دايما في قفص الاتهام، بتقضي نص يومك بتشرحي حسن نيتك والنص التاني بتعتذري عن حاجات تافهة ما غلطتيش فيها من الأساس. خديها قاعدة، اللي بيحبك بجد هيفهمك من نظرة عينك ومن صمتك، واللي عايز يشوفك وحشة لو اديله صوابعك ال10 شمع وكتبتيله دواوين اعذار برضو مش هيقتنع. لما تبطلي تبرري ده مش ضعف، ده قمة النضج. كأنك بتقولي للطرف التاني انا عارفة نفسي كويس ومش مضطرة اثبت براءتي قدام قاضي كل همه يطلعني غلطانة. ما تبقيش شحاتة للاهتمام والتمسك بحبال دايبة. هنبدأ في حتة بجد بتوجع، وهي ان احنا بنتمسك بناس ما بتستاهلش. ما تتمسكيش بحد مش متمسك بيكي. احنا ليه بنموت في فن التمسك بالناس اللي بيعانا؟ ليه بنجري ورا كتر صاحبه قفل الباب في وشنا بمزاجه؟ العلاقات دي خطوتين، خطوة منك خطوة منه. لما تلاقي نفسك انت اللي بتقطعي المسافات كلها، وانت اللي بتقدمي دايما المبادرات، وانت اللي بتبدأي بالصلح، وانت اللي بتعدي الإهانة والإهمال وبتبدي بقليلك علشان المركب تمشي وعشان هو يفضل جنبك وما يمشيش، انت كده مش بتحافظي عليه، انت مش بتحافظي على الحب، انت كده بتهيني كرامتك. وهنا لازم تقولي ستوب. الحب اللي محتاج شحاتة واستجداء ما بقاش حب، بقى ذل. والشخص اللي مش خايف يخسرك ملوش حق ياخد ثانية واحدة من تفكيرك. عايز يمشي مع ألف سلامة، الباب يفوت جمل، لا وكمان ابتسمي في وشه. وجوده بقى باهت وملوش طعم، يبقى غيابه عنك لازم يكون كامل. اللي بيقدرك بجد هيشيلك في عينه، مش هيسيبك واقفة على باب قلبه مستنية شحاتة الاهتمام. قلبك وجعك ومحروق، بتيجي على نفسك، ما تجيش على نفسك علشان حد. الجملة دي ياما سمعتيها وياما رميتيها ورا ظهرك. كم مرة ضغطتي على أعصابك وجيتي على كرامتك وقبلتي بالفتات بس عشان الباشا يرضى، وعشان ما يتقالش عليكي نكدية أو بتاعت مشاكل أو انت مختلفة عن الآخرون. التنازلات دي عاملة زي كرة التلج، بتبدأ صغيرة وبتكبر لحد ما تدفنك تحتها. لما بتتنازلي مرة واتنين وتلاتة انت بتتفهمي غلط، وبتفهمي الطرف التاني ان ده حق مكتسب ليه، وانك شخص ملوش حدود ومستعد يستحمل اي حاجة بعد كده.
العلاقات المؤذية دي بتتغذى على تضحياتك. كل ما تضحي كل ما يطمعوا ويطلبوا اكتر، ومن غير كلمة شكر واحدة. وفجأة تصحي في يوم تلاقي نفسك عبارة عن شاش وظهر مكسور، مهدودة، مستنزفة، وكلك خيبات. كفاية بقى، جه الوقت اللي تتعلمي فيه تقولي لا. لا لأي وضع يقلل من كرامتك، لا لأي شخص يطفي اللمعة اللي في عينيكي، لا لأي علاقة تحسسك انك قليلة او مش كفاية. لازم تفوقي وترجعي لنفسك. طب نعمل ايه ونخرج من الدوامة دي ازاي؟ بص للواقع من غير مكياج. بلاش تجملي في القذارة. المؤذي مؤذي، واللي بيقصد يهملك ويهينك بيعمل كده وهو واعي. بلاش نغمة هيتغير. اللي عايز يتغير عشانك كان اتغير من اول مرة شاف دمعة من عينك. لازم تحط حدود وترسمي خط احمر. حدودك هي خط الدفاع الاول عن صحتك النفسية، واللي يتخطى الخط ده بره حياتك فورا من غير نقاش ومن غير تبرير. حبي نفسك شوية. كل الطاقة والحب والاهتمام اللي كنت بتدلقيهم على ناس ما تستاهلش، لف الدفة وهاتيهم لنفسك. اهتمي بصحتك، بشغلك، بجمالك، بعقلك. استحملي وجع البعد في الاول. البعد بيوجع، هتحني وهتشتاقي، بس ده اسمه وجع الشفاء. زي الوجع اللي بتحسيه وانتي بتطهري جرح، احسن مليون مرة من وجع النزيف المستمر جوه علاقة ميتة. فوقي لنفسك واهتمي بنفسك. افتكري حاجة واحدة بس، العمر اقصر بكتير من اننا نعيش واقفين في طوابير الانتظار، او قاعدين في محاكم عاطفية بنشرح ونستعطف الطرف الاخر. انتي مش خيار تاني ولا محطة قطر الناس بتريح فيها وبعدين تمشي بمزاجها وقت ما تحب. انتي تستاهلي حب كامل واهتمام حقيقي، وشخص يخاف على زعلك ويخاف يخسرك قبل ما انتي تخافي تخسريه. ابعدي عن اي حاجة بتأذيكي. ارفعي راسك لفوق. وقفي كتاب الماضي بكل قرفه وتنازلاته. ابدأي النهاردة صفحة جديدة واكتفي فيها بالخط العريض. انا اولا، اللي يحبني ويقدرني يشيلني على راسه، واللي مش قد وجودي في حياته بالسلامة والقلب دعيله. خليكي قوية لانك غالية وتستاهلي الاحسن دايما.